السكر المخفي في اكلاتنا هو حاجة احنا ما بنبقاش اخدين بالنا واحنا بناكلها ونقول يا دكتور احنا ما بناكلش سكر. لا، انتي بتاكلي سكر وسكر كتير قوي اثناء اليوم وانتي مش اخده بالك في حاجات كده سريه انا هقولك عليها النهارده وهكشف كل الاسرار دي عشان ما عادش حد فينا ياكل سكر تاني. تعالوا في الحلقه دي واسمعوني كويس. السكر المخفي هو سكر ابيض موجود في الاكلات اللي احنا بنحطها على اكلنا، وهي اضافات زي الصلصه الجاهزه اللي انتي بتشتريها من بره وتحطيها على المكرونه، دي مليانه سكر. اعملي طماطم في البيت وسبكيها وحط عليها التوابل بتاعتك زي الفلفل الاسمر زي الكركم زي الشطه، حتى بالعكس بقى ده البهارات دي كمان هتعلي معاكي الحرق، وما تسبكيها هتبقى طعمها في منتهى الجمال. بتحطي لها البصل، بتحطي الثوم، بتحطي عصرة ليمونة، كل ده بيخليها احلى كمان من الجاهزة بكتير وصحية اكتر. تاني حاجة الصوصات اللي انتوا بتجيبوها من بره دي مليانة مواد حافظة ومليانة سكر. اعملي في البيت صوص بايدك بالزبادي، اعملي باللبن صوص. ما تجيبيش الصوصات الجاهزة دي لان هي مليانة سكر مخفي انتي ما انتيش شايفاه. طيب ايه تاني فيه سكر مخفي واحنا ما بنبقاش اخدين بالنا بيه؟ الكرواسون والباتيه والساليزون وكل الاو اللي انتوا بتجيبوه من المخبز ده مليانين سكر، حتى العيش الفينو كمان. عايزه تاكلي عيش، كلي العيش الاسمر اللي برده، كلي نص رغيف في الوجبه، يعني هتشبعي احتياجك للعيش وتقدري تقومي بنشاطاتك اليوميه وتخسي على الميزان. لازم يكون عندك الاراده، مش كل ما تعدي من قدام اي مخبز الاراده كده تتكسر، لازم تكوني اقوى من المخبز. طيب تالت حاجه الزبادي اللي بتلاقوها بالفواكه، الفراوله والتوت. طب ما انت يا دكتوره قلت لنا الفراوله والتوت دول معانا، ممتازين جدا، بس الزبادي دي بقى هم حاطين فيها مربى وحاطين فيها سكر وحاطين حته فراولايه قد كده عشان يضحكوا عليكي. ما تخليش حد يضحك عليكي، الزبادي بالفراوله مليانه سكر. هاتي الزبادي البلدي العاديه وكليها ممتازه جدا، اعملي هاتي الزبادي اليوناني كليها. طيب ايه تاني فيه سكر وباين قوي ان فيه سكر؟ الكنزات الصودا البيبسي الحاجات دي كلها عباره عن كانك بتشربي بالظبط كوبايه سكر، مفيش فيها اي حاجه. الشركات دي ضحكت عليكم بان هي دخلت لكم سكر بكميات عاليه قوي، وعارفه ان الجسم مدمن للسكر والكافيين، الجسم بيدمن الحاجتين دول، فضحكوا عليكم وحطوا فيهم سكر كتير قوي وحطوا فيهم كافيين كتير قوي في البيبسي والسيفن والكولا وكل المشروبات الغازيه دي. فما تخليش حد يضحك عليكي ويخليكي توصلي لمرحله الادمان انك كل يوم لازم تجيبي وتشربي وتدوري صحتك وتزودي المؤشر الجلايسيمي ويسبب لك سمنه. عندك البديل؟ عندي البديل، المشروبات الخضراء. طلعي المشروبات الخضراء ازاي؟ زي الكرفس، بقدونس، اعملي عصير نعناع، يعني اشربي نعناع، ينسون، كركديه، كل ميه خلق، يعني كل شيء حي من الماء. تمام. طيب السكر المخفي دوت سم قاتل زي السكر الابيض بالظبط. طب جربي كده بالليل تاكلي اكله مليانه سكريات وشوفي الصبح بتصحي عامله ازاي، وشك ده بيبقى منفخ وجسمك منفخ وانتي مش مظبوطه اصلا، صاحيه منفوخه متضايقه. السكر بيخلي الكولاجين اللي في الجسم ما يتكونش فيحصل العجز، تعجزي بدري، تحسي جسم جلد بيكرمش بدري، بيزود تكون الجلطات، بيعمل خشونه في المفاصل. يعني لو تلاحظوا ان كل التخان تقولك عندي ركبي مش قادره، في خشونه، مش قادره اطلع السلم، ما هو من السمنه، من السكر. بليز. بيعمل بعد كده مقاومة انسولين. طب عشان ما يحصلناش مقاومة انسولين ناكل ايه؟ الكروميوم والفاناديوم. الكروميوم موجود في ايه والفاناديوم موجود في ايه؟ الكروميوم موجود في الخميرة، كبدة البقر، العنب، اللحمة، البرتقال. طب الفاناديوم موجود في ايه؟ في مشروم، المحاريات، الفلفل الاسود، البقدونس.
الاكلات الصحيه كتير كتير كتير، واختيارات كتير. ما تخليش حد يحبطك في نص المشوار ويوقفك ويقولك كلي وانبسطي واحنا هنعيش كم مره. هتعيشي بصحه كم مره، بس هتعيشي برضو من غير صحه عادي، وعندك خشونه في المفاصل عادي. شوفي انتي هتختاري حياتك تبقى تعبانه ولا هتبقي بصحه جيده. متخليش حد يضحك عليكي ابدا. خليكي اقوى وخلي ارادتك اقوى. ما تهبطيش مع اول دروب يحصل لك في الميزان وتقفي في الميزان تلاقيه وقف اسبوع. ما تهبطيش، كملي مشوارك اللي زدتيه خلال السنوات الكتير قوي اللي فاتت، مش هتيجي تنزليه في اسبوع. دايما بقول لكم الكلمه دي، لازم يكون عندك عزيمه قويه واراده ان انت تكملي. يعني مش شهرين، بعد الشهرين العزيمه بتاعتك بتبدا تظهر. لسه عايزه تنزلي مثلا 20 كيلو، مش هتنزليهم في شهرين. مش ممكن تنزلي في شهر 10 كيلو، استحاله. لازم تكوني اقوى شويه، كملي مش اقل من 5-6 شهور. الحياة الصحية مليانة أكل جميل تقدري تبدلي فيه. هقولكوا على كل الأكلات الصحية بالوصفات الصحية. هنخلي الموضوع جميل ولذيذ، مش هنخليه كأنه عقاب والله. النهاردة كنت معاكم واتكلمت عن السكر المخفي اللي مستخبي جوه الأكل وبيضحك عليكم عشان ما يضحكش عليكم تاني. وبكرة هكلمكم عن موضوع جديد. سلام عليكم ورحمة الله وبركاته.